الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع सलामत रहे कारी साहब माशाअल्लाह। الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع اللهم زد فزد ما شاء الله احسن يا شيخ احسن. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي सलामत रहिए कारी साहब क्या कहने माशाअल्लाह जियो आप सुभान अल्लाह। ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم
بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين سلامت رہیے قاری صاحب ماشاء اللہ يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا اللہ وسبحوا بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى سلامت بہت خوب ماشاء اللہ وكان بالمؤمنين رحيما سبحان سبحان هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سبحان سبحان جی آپ قاری صاحب کیا کہنے ہیں تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا. الله أكبر. الله يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. سبحان الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وداعيا إلى الله. सलामत रहिए कारी साहब, माशाअल्लाह. وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين. وبشر المؤمنين
फातिहे अजमत कुरान जिंदाबाद सुभान अल्लाह ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى सुभान सुभान ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر سبحان الله سبحان الله وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله